سلام ونعمة ليكم جميعا. أنا هتكلم بس يعني النهاردة علشان أعرف قد إيه الشعب الفرنسي أو المسيحيين الأقباط اللي في فرنسا قد إيه كانوا متذمرين وما كانوش مبسوطين من اللي حصل في مذبحة الإسكندرية. وقبل ما أبدأ كلامي أنا بعزي إخواتي وأهلي وأحبائي اللي كانوا في المذبحة اللي هم الشهداء، وربنا طبعا اداهم مكانة كلنا بنتمناها لأنفسنا. فدلوقتي اللي حصل احنا على طول بعد ما عرفنا موضوع مذبحة الإسكندرية في رأس السنة، لقينا على موقع اسمه الجهاز تهديد رسمي للكنائس الفرنسية القبطية في فرنسا. فطبعا الآباء الكهنة هنا ما توقفوش، طلعوا على أمن الدولة وعملوا بلانت، يعني عملوا زي محضر. وأول لما السلطة الفرنسية سمعت بالخبر ده، بصراحة يعني أنا فخورة بفرنسا رغم أني أنا مصرية، لأن السلطة الفرنسية لم تتوقف ولكنها خدت كل ما بوسعها علشان تقدر تحمي الأقباط اللي عندها في فرنسا. ودي حاجة يعني مش موجودة في مصر وبتتعب قلبنا، لأن احنا بنقول مسيحيين مصر هم مصريين أقباط، لكن مع الأسف ان الحكومة المصرية ما بتدهمش نفس المقدرة او نفس الاحتفاظ بالروح الإنسانية زي ما فرنسا بتديها. فطبعا توجهت كل السلطات وعملت اللازم، وبس ما بقتش كنيسة واحدة او كنيسة، كل الكنائس اللي موجودة في فرنسا اتحط عليها امن بطريقة الواحد مش قادر يتصوره، ولا كأن الرئيس هو اللي هيدخل الكنيسة ليلة العيد ويصلي فيها. فطبعا كان اليوم الوحيد اللي كان من الصعب علينا ان احنا ندخل كنيستنا، لان طبعا حطوا لنا اجهزة الالكترونية زي اللي موجودة في المطارات علشان الاشخاص اللي بتعدي سواء مسيحيين مسلمين اي حد من الضيوف لازم يعدي من هذا المكان علشان يتفتش من الناحية طبعا الالكترونية. وطبعا دخلنا وكان موجود معانا رئيس الداخلية بنفسه، جه حضر معانا، وبعض من اخواتنا المسلمين اللي ليهم سلطة هنا في فرنسا زي القنصل زي الشيخ الجامع. وطبعا ابتدينا طبعا القداس واحتفلنا بعيد الميلاد المجيد، لكن طبعا كلنا قلوبنا محطمة وتعبانين من اللي حصل لاخواتنا في اسكندرية. بصراحة احنا قرينا طبعا خطاب الرئيس وقرينا خطاب البابا شنودة، لكن طبعا احنا برغم فرحتنا بميلاد رب المجد الا في حزن عميق داخل قلوبنا. وكل الكنيسة بأجمعها في جميع الكنايس كانت لابسة اسود، ودي ما بتحصلش عادة في الأعياد ان احنا هنا نلبس اسود. وكان في يعني كانت صعبة علينا شوية، حتى أولادنا الشباب كانوا لابسين اسود. المهم اللي حصل طبعا كان شيء غريب، لأن احنا كنا بنصلي صلاة العيد وما كناش حاسين من يعني ان احنا فعلا في العيد. معلش ربنا يدينا نعمة لقلوبنا ان احنا نحاول يشيل عننا هذه الغمة اللي دخلت أعماق قلوبنا. الحاجة كمان الجميلة اللي أنا اعتبرتها هنا في فرنسا كويسة إنهم الأمن المركزي أو البوليس نفسه كان محاط في جميع الكنائس بكمية رهيبة، وكانوا محوطين الكنائس من بره على 200 أو 300 متر ببارير، يعني حاجات كده حديدية بحيث إن ما حدش يقدر يتخطاها. وكمان ورونا في التلفزيون انهم طلعوا فوق الاسطح بتاعه البيوت اللي حوالين الكنايس وبالمخابرات يعني، وكانوا بيشوفوا في حد فوق الاسطح او كده، يعني لدرجه رهيبه. يعني فعلا اللي حصل في مصر ده انا بعتبره غلطه من الحكومه نفسها، لان الحكومه كانت عارفه ان احنا هنتضرب، وجه تهديد على الانترنت ومن ضمنها كنيسه القديسين، ومع ذلك ما عملتش حاجة. حتى ما فيش واحد من اللي ماتوا او الاشلاء اللي كانت موجودة من الضباط او من العساكر.
والحاجه اللي تحزنني اكتر ان انا اسمع واحد من الضباط يقول دول شويه كلاب مرميين في الارض، وبعدين يقولوا ان احنا بلد واحده واحنا مسيحيين ومسلمين اخوات. طب ازاي ادي واحد ضابط بيقول الكلام ده والستات تطلع تزغرط ومبسوطه؟ فطبعا حاجه كانت حزينه لما احنا بنسمع لما احنا بنسمع كل هذه الشهادات. الحاجه كمان اللي عجبتني قوي في رئيس فرنسا، اتكلم على المصريين المسيحيين بصراحه يعني، ولا كانه هو مصري. يعني انا كتبت كده، انا كتبت يعني شويه تلخيص من اللي قاله الرئيس ساركوزي. قال: نحن لا نقبل هذه الخطة القذرة القاتلة، وهي إبادة المسيحيين التي خططت لمسيح الشرق الأوسط. وأؤكد في العراق مثل مصر، وأؤكد أن مسيح الشرق الأوسط هم يعيشون في أراضيهم، وأؤكد أن بعضهم موجودين في بلادهم أكثر من 2000 سنة، ولا نستطيع قبول اختلاف الآراء من الناحية الإنسانية والثقافية والدينية التي من الطبيعي في الدول الأوروبية وفي العالم أجمع وفي بعض الدول في الشرق الأوسط إنها تختفي من العالم بهذه الطريقة. ومع الأسف إن مسيحيين الأرثوذكسيين المصريين منهم الكبار والصغار يستعدون إلى الاحتفال بعيد رأس السنة الميلادية، وهم مستعدين لأمالهم وأحلامهم ويستعدون للمستقبل. واليوم يحتفلون بعيد الميلاد القبطي، وعائلات الشهداء من الطبيعي أن يشاركون في العيد بدلا من الحزن. وهذا الألم الصعب علشان ذكراهم. وأنا شخصيا أرسل لكم العزاء الحار للجميع، وهؤلاء الشهداء الأبرياء كانوا يستعدون لسنة جديدة ويلاحقها عيد الميلاد للسيد المسيح، ولكن الإرهابيين حكموا عليهم بالإعدام. هؤلاء الشهداء أخذوا السلام بداخلهم، وبخروجهم من الصلاة قتلوا بمعدات الحرب. وكانت جريمتهم أنهم كانوا يصلوا في كنائسهم. كانت جريمتهم أنهم احتفلوا بمولد المخلص الذي هو المسيح، الذي عند البعض ليس هو المسيح وعند البعض ليس هو نبي. التي كانت جريمتهم هم الأقلية المسيحيين في بلدهم، الذين هم القدماء في بلادهم، والذين يحتفظون بذكرى المسيح منذ الآلاف السنين. هم المسيحيين النازلين من الرسل والقديسين منذ مريم مرقس الرسول. هؤلاء أقلية هم منذ 2000 سنة مشتركين في الثراء من الناحية الثقافية والدينية والعقائدية والإنسانية، وهي دولة موجودة من ألوف السنوات. ومصر هي أجمل وأحضر دولة منذ ألوف السنين. هؤلاء الأقباط الذين في مصر حاملين كلمة قبط وهي المصري، ونحن مجتمعين الآن لذكراهم واشتراكنا في ألامهم. وأنا أقدم عزائي الخاص لهم، وأيضا عزاء فرنسا أجمعها. وفرنسا مقبلة وصامتة أمام هذا الألم الشنيع، وهي ليلة سان سيلفستر اللي هي رأس السنة. وفرنسا قلقة من هذا الحدث لأنه ليس بحدث فردي هذه المرة. وهذه الحالة المؤلمة الشنيعة التي تواجه الشرق الأوسط منذ عدة أسابيع وشهور، كما حدث منهم أيضا في العراق وبغداد، وحدث في الكاتدرائية ببغداد، حيث قتل ضحايا 50 شخصا من هؤلاء المجرمين، وهم يختاروا المكان والزمان وغالبا في الأعياد لكي ما يكون عدد كبير من الضحايا. وهذا مؤلم للغاية. وكثير من الأشخاص يدافعون عن إيمانهم وعقيدتهم وحرية العبادة، وهي حرية العقيدة لكل من يؤمن بديانته. وأنا لا أقبل هذا الاستشهاد المؤلم،
ولا تقف فرنسا عند هذا الحدث، ولازم الحكومة المصرية تقدم الجناة ويحكم عليها بأقصى العقوبة. طبعا أنا ما خدتش كل اللي اتكتب أو اللي اتقال من الرئيس ساركوزي، ولكن أنا خدت الحاجات اللي طبعا مهمة، ودي كانت حاجة في حقيقي يعني لمست قلوبنا. والكلمة كمان اللي اتقالت اللي المفروض نعمل حداد عام للدولة أجمعها. وأغلبية الجرايد عندنا طبعا قالت ان الرئيس حسني مبارك لم يفعل هذا، دخل بس يعني لم يفعل ان هو يقول احنا هنعمل حداد عام للدولة علشان هؤلاء مش عايزه اقول للمسيحيين او الشهداء، لكن يقول على الاقل ابنائنا. فهو يمثل كلام او يخرج من فمه كلام ولا يفعله، ودي طبعا بتأثر فينا كتير لان احنا بنحس بكلامه بالنفاق وفقدان المصداقية. دي من ناحية، لان طبعا لو كان كلامه صادق ما كانت جريمة نجا حمادي وبقى لها سنة اهي، عملنا السنوية بتاع هؤلاء الشهداء الأحباء امبارح لأنهم ماتوا يوم العيد، ولم يحكم على مجرم، وهنا المجرمين بقى معروفين واعترفوا بجريمتهم، ومع ذلك العدالة ليست موجودة في مصر. فأنا أشك في الحكومة المصرية إن هي ما قامتش بالواجب اللي عليها، والكلام اللي بيتقال في الجرايد إن إحنا إخوة والهلال مع الصليب ده كلام إنشا، ليس كلام حقيقي. وهنا الأقباط بفرنسا كلهم بيعترفوا بهذا. ولكن طبعا عشان نساق السياسة لازم نقول إن إحنا إخوات علشان السياسة تمشي. إحنا ما بنكرهش المسلمين، صعبين علينا المسلمين لأن القرآن بتاعهم هو اللي بيجبرهم على فعل هذا. وطبعا الناس اللي مش متدينين أو اللي مش قارئين يعني بيقروا القرآن بتاعهم طبعا ما يعرفوش إن رسولهم بيوصيهم على قتال الكفرة، وهم معتبرين إن إحنا كفرة. فطبعا دايما نقول إيه، ربنا يسامحهم لأنهم لا يعرفون ماذا يفعلون. وبنحاول إحنا نقدم المسيح في حياتنا، ونحاول نعمل زي ما هو بيقول يا أبتاه اغفر لهم لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. دي من ناحية. وطبعا احنا هنا الجالية القبطية في فرنسا قامت امبارح، كان يوم 8 قدام النوتردام دي باري، عملوا مظاهرة سلمية طبعا على اللي حصل لشهداء اسكندرية وشهداء نجا حمادي، وشهداء من 160 حالة لم يحكم لحالة واحدة منهم في مصر. عشان كده ده بيثبت ان القضاء المصري شريف، عشان ولا حالة اتحكم فيها. وده بيخلينا نقول ان القضاء المصري او الحكومة المصرية مشتركة في هذه الجريمة. فمع الأسف اني اقول كده، لكن احنا دايما نقول احنا عقلاء ومتعلمين، وواحد زائد واحد بيساوي 2 ما بيساويش 3. فاذا قامت الحكومة المصرية الحكم على هؤلاء المجرمين، يمكن نفكر في كلامكم ونقول فعلا الهلال مع الصليب والمسيحيين مع المسلمين هما مصريين. لكن إنشا الرئيس يطلع يقولها والقنوات المصرية وكل واحد مسلم يطلع يقول كلمتين، طبعا احنا مش ضد كلامهم، لكن احنا عايزين أفعال. احنا عايزين فعلا ان احنا تكون دولة واحدة وما يكونش فيه فتنة طائفية. هو يعني انا هقول ملخص اللي حصل امبارح في المظاهرة. احنا كلنا وقفنا مئات او الوف من الاقباط امام كنيسة العذراء بنوتردام في باريس، وهي طبعا كنيسة من الاثريات بفرنسا. وكلنا طبعا اتكلمنا بصوت واحد وقعدنا نصلي ونقول ترانيم. وفي اخوه من المسلمين جم حضروا معانا، وفي منهم قاعد يقول ان احنا مسلمين واحنا يعني احنا مصدومين زيكم بالظبط من اللي حصل، وسيبناهم يتكلموا. لكن في ناس دخلوا وقعدوا يقولوا ان الاسلام مش كده، دي مش حقيقته. فطبعا كلنا هجنا لان احنا قاريين الاسلام
وعارفين الآيات القرآنية بتقول إيه، ومنها سورة التوبة 12 تقريبا، دي كاتبين فيها قاتلوهم واسفكوا دمائهم. فازاي ان قرانهم يقول كده وهم يقولوا العكس؟ يبقى هم جهلاء بقرانهم، يا هم طالعين يستخفوا بالاقباط الفرنسيه المسيحيين الارثوذكسيين بفرنسا. فطبعا في واحد غلط وطلع قال ان الاسلام هو الارهاب، كلنا وقفناه وكلنا قلنا له انت غلطان، لان احنا مش عايزين نكره المسلمين فينا، لكن نعرض قد ايه محبتنا للمسلمين ونقول لهم كفى، انا مسيحي، ابعدوا عني هذه الدماء ودافعوا عني اذا كنتوا فعلا بتحبونا، ما يبقاش بالكلام ولكن بالفعل. وطبعا اللي هيج اكتر المسيحيين امبارح في المظاهره ان في واحد اسمه سعيد مسلم جه قال انا كنت مسلم وكنت ضايع ودلوقتي بقيت مسيحي، وعرفنا بنفسه وقال لنا ان دخلوا في المسيحيه عن طريق 10,000 شخص كانوا من المسلمين. ودي طبعا اسعدتنا كلنا، لان مش عشان هم بس سابوا الايمان سابوا الاسلام وبقوا مسيحيين احنا فرحنا، لا، احنا علشان يقدروا يوصلوا الى ملكوت ربنا ويعرفوا الاله الحقيقي اللي هو ممكن يوصلنا للابديه لملكوت السماوات. وطبعا السيد المسيح قال لنا لا تخافوا من الذين يقتلون الجسد بحسب، بل خافوا من الذي له سلطان على الجسد والروح والنفس معا. فطبعا احنا بنحب ربنا والهنا يسوع المسيح ومفيش حد هيحركنا. احنا دايما كنيستنا معروفه ان هي بعث الشهداء من الارمان من ايام الرومان، دقل اللي عملوا في المسيحيه، والجميل ان هو استشهد على اسم السيد المسيح في الاخر. فقد ايه ربنا رب قوي، مش عايز ان احنا ندافع عنه، ولكن الرب يدافع عنكم وانتم تصمتون. واحنا بنعزي البابا شنودة حبيبنا، وبنقول له يا بابا شنودة انت عندك حق لما بتقول انا اسكت والسماء تتكلم، لان ربنا مش هيسكت. ما كانش في عقاب ارضي فلازم هيكون في عقاب سماوي. فربنا يدي نعمه لكل اخ واخت لينا في الاسلام انهم يدافعوا عننا اذا كانوا فعلا بيحبونا، مش بس مظاهر قدام الاعلام علشان خايفين من دول العالم. لان فعلا المره دي مش بس اوروبا كلها وامريكا والعالم كله، وحتى انا سمعت ان العالم الاسلامي وفي بعض منهم في الشرق الاوسط دول مقلوبه يعني راسا على عقبا على اللي حصل في الاسكندريه، وبيقولوا كفى، واحنا مش هنسمح للارهاب يعمل ويكرر هذه الفتنه او هذا المذبحه اللي حصلت. طبعا الفرنساويين امبارح، المصريين قصدي الاقباط امبارح الارثوذكسيين قد ايه كانوا يد واحده، وقد ايه اظهروا للشعب الفرنسي ان احنا بنحب ديانتنا ومش هنتخلى عنها. والاجمل من كده ان الكاثوليك والبروتستانت والانجيليين وكل الطوائف ايا كان اسمهم تحت اسم المسيح كانوا متحدين معانا، والجريك والروم وكله. بصراحه احنا بهرنا باليد الواحده للاقباط وللمسيحيين الكاثوليك عامه اللي هم الكريتيان اللي هم المسيحيين على اسم المسيح، قد ايه كانوا يد واحده ضد هذا الارهاب. واتمنى طبعا من رب المجد ان احنا الكنائس كلها يعني تتفق على العقيده، ويا ريت نحتفل في يوم من الايام بعيد ميلاد واحد في يوم واحد وعيد قيامه واحده بتاريخ واحد، وربنا يعمل اللي فيه صالح. بس انا عايزه اقول برضه اخيره عن اللي حصل لشهداء الاسكندريه، كان ليه افاده رأسا على عقب. بصراحة يعني احنا ما كناش معروفين في الدولة الفرنسية، ما كانش لما كنت اقول لهم انا النويل بتاعي او عيد الميلاد النهارده بتاعي القبط الارثوذكس، كان يقولوا لي ازاي احنا ما نعرفش غير بتاع 25 ديسمبر اللي هو 25 ديسمبر. دلوقتي احنا اتعرفنا على مستوى بس مش فرنسا، على مستوى العالم كله، ما
هما أقباط مصر. وبعدين أنا هبعت لكم يعني من البير ماتياس قد إيه هيتكلم عن غزو الإسلام في مصر، وقد إيه إن إحنا كان يا نذبح يعني يا نموت على اسم المسيح، يا ندفع الجزية ونقعد مسيحيين، يا نغير، يا نتقتل. ما هو في حاجه من الثلاثه، انت معاك فلوس غني تدفع الجزيه وتبقى مسيحي وتخليك في مسيحيتك، يا نقتل وتدخل الحرب، يا تسيب مسيحيتك وتبقى مسلم. هو ده الفتح الاسلامي اللي بيقولوا عليه. لكن انا بعتبر ان الاسلام كان غزو، ولما دخل في القرن السابع حطم المسيحيه. وانا بقول زي ما كل بيقول ان مصر دي كانت مصر الفراعنه، مصر الارثوذكسيين قبل ما تبقى مصر الإسلامية. وأتمنى أن إخواتي المسلمين اللي إذا سمعوا كده ما يزعلوش، دي الحقيقة وده التاريخ. بس مع الأسف أن عندكم في مصر ما كانوش بيعرفوكم إيه هو التاريخ القبطي، وكانوا بس بيسمموكم الحاجات اللي هم عايزين يعرفوكم بيها، لكن كانوا بيخفوا عنكم الحقيقة. ودلوقتي بلاش ننفذ ان احنا يبقى عندنا ودان وما نسمعش، لكم اذن ولم تسمعوا ولكم عيون ولم تروا. فياريت كل انسان عايز يعرف الحقيقه ويعرف ربنا يقول له يا رب افتح لي قلبي، واكيد ربنا هيلمس قلبه وتظهر الحقيقه. وبعدين احنا كنيستنا كنيسه دايما فرح مع المسيح، حتى لو كان في عصر الاستشهاد علشان نوصل للملكوت. الناس اللي ماتوا باسم المسيح دول دخلوا على طول الملكوت، بقوا دلوقتي سماتهم اكتر من القديسين. كلمة شهيد احسن من قديس، بياخد رتبة اعلى منه. فشوف قد ايه في بيت ابي اماكن كثيرة، فشوفوا هم هيبقوا اقرب من القديسين للسيد المسيح لرب المجد. فاتمنى طبعا ان كنيستنا تفضل يد واحدة، ايمان واحد، معمودية واحدة، ورب واحد. وصلوا من اجلي ومن اجل كل المسيحيين، علشان حتى لو جات لنا لحظة الاستشهاد ناخدها بفرح. ودلوقتي أنا أعتقد ناس كتير جدا حسوا إن لحظة الاستشهاد قربت عليهم، وأتمنى إن كل إنسان يبقى مستعد علشان يوصل إلى هذه اللحظة اللي فعلا كل إنسان بيتمناها عشان يتقرب من رب المجد. وفي خبر أنا سمعته عندنا في القنوات الفرنسية، عملوا سونداج. يعني سونداج يعني ايه؟ يعني استفتاء، وقالوا فيه ان اكتر من 40% بيقول ان الاسلام خطر على الدولة الفرنسية. فاعتقد ان كل يوم الاستفتاء ده هيعلى علشان الارهاب اللي بيشوفوه. ودلوقتي المسلمين خذلانين من اللي بيحصل وعايزين يبينوا منظرهم الحلو، ودلوقتي يقولوا كلمة محبة. كلمة محبة لم تذكر في القرآن، من الجلدة للجلدة لن يجد كلمة محبة. دلوقتي هم بيسرقوها مننا الكلمة دي عشان يقولوها. فأنا بتمنى من رب المجد إنهم يعطيها الإنسان اللي يقول كلمة محبة تكون طالعة من قلبه وينفذها، ما يبقاش كلامه بس، يبقى تنفيذ. وربنا مع الجميع، واذكروني في صلواتكم، وسلام ونعمة.